ها؟ جوادلوبي. لا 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 لا، هاي خير هاي. فرحة اللاعب أيمن حسين مع أفراد المنتخب العراقي بعد الفوز على بوليفيا والتأهل إلى كأس العالم. خلونا نشاهد سوية. ارنولد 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 ارنولد، hey ارنولد ارنولد، what is this؟ Hey hey ارنولد، hey ارنولد ارنولد، hey. لا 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 لا، هاي خير هاي، هاي مو خير هاي. بطل والله، بطل بطل والله بطل. يلا ايمن ايمن ايمن، يلا مبروك ان شاء الله. بوسه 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 بوسه. لك تزعل لك انت بغير، انت بتموت. بوسه بوسه بوسه، تعال بوسه بوسه، تعال الحمد لله، والله بطل بطل. عيبوني بوسه. سلام كابتن ريني، hey tiger، hey I am tiger. طبعا قبل بيوم سوى محاضرة وياي، قال لي: انت شو تريد؟ شنو هو؟ قلت له: انا الصقر والاسد. قال لي: تكره شنو؟ قلت له: الواوي. تفاجئ هو بالواوي. I am شنو؟ Tiger tiger. ارنولد ارنولد، hey. What you want? Me number one. Yeah! Yeah! Hey! Number one. ميمي. Yes! الحمد لله، كأس العالم، الحمد لله. حبيب حبيبي. مبروك. البطل، مرحبا بنفس الطيبة، الله يوفقك ان شاء الله يا ذهب يا طيب، وبنفس الطيبة، الله يوفقك ان شاء الله. الحمد لله، نيتك الصافية، الله يوفقنا، الحمد لله والشكر، نفرح على الشعب. الحمد لله، الله يوفقك ان شاء الله، وراجع من الاصابة، الله يوفقك ان شاء الله. الولد يحتفلون ابو ام الفرحة. مبروك. انا اليوم عيد بنت جوادلوبي تجيني. ها؟ جوادلوبي. الف الحمد لله. الولد يحتفلون هناك واحنا واحنا قاعدين هنا قاعدين هسه ننتظر، هسه غير نريد نطلع. اهم شيء فزنا، الحمد لله. لا، الحمد لله. الساعة ما لا ماكو نوم، باكر 20 ساعة طيارة. بالطيارة ماكو، يلا. شو حيخلص؟ يا الله. العراق يستاهل نتعب له ونقاتل، نفدي بكل غالي. الابطال. اللهم صل احنا على نفوز محمد وآل ندري محمد. جيب الكاس. ربي. ندري ونفوز. الصلاة على يعني محمد وآل نفوز. محمد، الصلاة على محمد وآل بغداد منصور بالقمر وبنور، وتظل دايما صل على فوق. محمد وآل محمد. غير ما.